أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس. ما شاء الله ما شاء الله. إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء. إن الله عليم حكيم. الله لا إله إلا الله. يا عليم حكيم.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله لا إله إلا الله. أحسنت يا أستاذ. الله. ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم
ذلك قولهم بأفواههم يضاهون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم ذلك قولهم بأفواههم ذلك قولهم بأفواههم يضاهون قول الذين كفروا أَنَّى يُؤْفَكُونَ أَنَّى يُؤْفَكُونَ اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا الله لا سبحانه وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما وما أمروا إلا
وما قال إني عبد قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. ما شاء الله ما شاء الله. قال إني عبد الله
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصيني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصيني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام عليه والسلام عليه والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. وبرا بوالدتي
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى ابن مريم ذلك عيسى ابن مريم ذلك عيسى ذلك عيسى ابن مريم ذلك عيسى ابن مريم قول الحق ذلك عيسى ابن مريم قول الحق قول الحق قول الحق الذي فيه يمترون ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه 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 إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هذا